يتغير كوكبنا الذي يعتبر موطناً لكافة أنواع الكائنات الحية على مدى ملايين السنين باستمرار. أما العالم الذي لديه القدرة على تدمير الأنظمة التي نعتقد أنها لن تتغير أبداً، فسيكون منزلنا إلى المدى الذي نولي اهتمامنا به. ستكون هناك دائماً كوارث طبيعية لا يمكننا منعها على الرغم من إمكانياتنا كافة، بحيث تعطل حياتنا اليومية وتسبب لنا الخسائر في الأرواح والممتلكات. الكوارث التي تسببها الأحوال الجوية تسمى كوارث الطقس، وتشكل كوارث الطقس 28 من أصل 31 كارثة طبيعية في العالم. الفيضانات والبرد وحرائق الغابات ليس إلا بعضاً منها. وموضوعنا اليوم هو الانهيار الجليدي. مرحباً، اسمي سهر كوش. سنتعلم في درس اليوم كارثة الانهيار الجليدي. ما هو الانهيار الجليدي؟ عندما يتراكم ويزداد ارتفاع الغطاء الثلجي المركز في الجبال الخالية من غطاء نباتي يمنعه، ولا يمكنه الصمود ويتدفق بسرعة في اتجاه المنحدر، فيطلق على هذا الحدث الانهيار الجليدي. يحدث عدد لا يحصى من الانهيارات الجليدية في الجبال العالية في العالم كل عام تقريباً. ونظراً لأن هذه الانهيارات الثلجية بعيدة عنا، فنحن لا نعرف معظمها. في حال حدوث الانهيار الجليدي في مناطق المعيشة أو في المنطقة التي يتواجد فيها الناس، فإنه يسمى بكارثة الانهيار الجليدي. ويمكننا القول أن المنطقة التي تتعرض لكارثة الانهيار الجليدي يمكن أن تصل فيها الحياة إلى نقطة التوقف. إذا فحصنا مسار الانهيار الجليدي، يمكننا اعتبار المسار على أنه نقطة انطلاق وخط تدفق وتباطؤ وتوقف. تسمى النقطة التي تنفصل فيها كتلة الثلج الكبيرة وتبدأ في التدفق بسرعة بنقطة البداية، ويطلق على الطريق الذي يتبعه بخط التدفق. وعندما يصل الميل في المنحدر إلى نسبة 15% أو أقل، يبدأ بالتباطؤ إلى أن يصل إلى نقطة التوقف. نسمي هذه النقطة بنقطة التوقف. لذا يمكننا القول أن الانهيار الجليدي أو الانهيار المنزلق يجب أن يتوقف عند النقطة التي تصبح فيها الأرض مستوية. تنقسم أنواع الانهيارات الجليدية إلى 4: الانهيارات الثلجية الطبقية، والانهيارات الثلجية الرطبة، والانهيارات الثلجية الغبارية، والانهيارات الجليدية الهشة. الانهيارات الثلجية الطبقية هي الانهيارات التي تنفصل فيها كتلة الثلج على هيئة طبقات وتبدأ في التدفق. قد تتشكل هذه الانهيارات على هيئة انهيار عدة طبقات أو الطبقات بأكملها، ويكون معدل التدفق أقوى من الأراضي الصخرية والعشبية. في الانهيارات الثلجية الرطبة تهب الرياح الساخنة على المنحدرات وتهطل الأمطار، فتبدأ كتل الثلج في التبلل والتكثف، وعليه تبدأ بالتدفق من النقطة التي ينقطع فيها الثلج إلى النقطة التي يلتقي فيها بالأرض، أو يبدأ وكأنه تيار كثيف من المياه الوحلة. تتدفق بسرعة تتراوح ما بين 10 إلى 20 كيلومتر، وعلى الرغم من أنها تبدو بطيئة، إلا أنها تلحق أضراراً جسيمة في الأماكن التي تمر منها. إنها انهيارات يمكن أن تطبق قوة 40 طن من الوزن لكل متر مربع، بمعنى آخر قد تحول السيارة إلى توست. تحصل الانهيارات الثلجية الهشة بداية من نقطة انتهاء الثلوج غير المتماسكة وتدفقها. هذه الطبقات تكون قريبة من السطح أو موجودة عليه، وتبدو مثل حبيبات الرمل المتدفقة من الكثبان الرملية. تسمى الانهيارات الثلجية الجافة ذات نسبة الرطوبة المنخفضة عندما تتشكل نواة من خلال تجمع الكتلة الهوائية مع كتلة الثلوج الكثيفة، فيما تدعى الانهيارات الثلجية التي لا تتشكل فيها نواة بالانهيارات الغبارية، بحيث تكون على هيئة سحابة غبارية. يتم رسم خرائط مخاطر الانهيارات الجليدية من خلال تحديد ورسم خرائط المناطق التي تحدث فيها الانهيارات الجليدية أو التي يحتمل حدوثها. هذه الخرائط مهمة للتحضر أو المباني المستقبلية. على الرغم من كافة التقنيات المطورة في العالم، إلا أنه لا يمكن التنبؤ بمخاطر الانهيار الجليدي، ومع ذلك يمكن تخمين مدى اقتراب أو حجم الانهيار الجليدي بفضل التقديرات بأساليب البحث والتقنيات المطورة. أحدث هذه التقنيات يدعى اختبار روتشبلوك.
بحيث يتم حفر الغطاء الجليدي على عمق 2 متر عرضاً وعمق 1.5 متر، ودراسة المعلومات الناتجة من حيث مدى صلابة طبقات الثلج حول تخمين موعد اقتراب أو بعد تشكيل الانهيار الجليدي. يستخدم جهاز يدعى بينيترومتر في طريقة الحصول على مقطع. أما الهدف في اختبار المجدفة فهو اكتشاف الطبقات والأسطح الضعيفة. إذا كانت هناك طبقة ضعيفة أعلى العمود فسيكون هناك انفصال للجليد من هذه النقطة، ومن خلال اختبار التنقيب يمكن فحص طبيعة الغطاء الثلجي بسرعة كبيرة، فيما يتم من خلال اختبار التنميط قياس صلابة الطبقات ونسبة الرطوبة وكثافة ودرجة حرارة الطبقات. تقنيات الحد من الانهيارات الثلجية. تستخدم طريقتان لمنع الانهيارات الثلجية: الطرق الدائمة والمؤقتة. إحدى التدابير الدائمة تدعى تقنية المصاطب، التي يمكن وصفها على أنها سلالم بعرض الشرفة، وهذا نسميه بتقنية المصاطب، أي أنه يمكننا إدراج إنشاء مناطق وعرة مختلفة وتطبيق تقنية المصاطب وتطبيق أسطح الرياح على أنها طرق دائمة. أما بالنسبة للطرق المؤقتة فيمكننا إنشاء انهيارات ثلجية اصطناعية، إذ يمكننا أن نحظى بفرصة إحداث انهيار جليدي باستخدام المتفجرات في المناطق المعرضة لخطر الانهيار الجليدي قبل أن يتحقق. بالإضافة إلى ذلك يمكن وضع لافتات تحذير على الطرق، ويمكن إخلاء مساحات المعيشة ومنع الدخول إليها، ويمكننا حفر الخنادق والآبار العميقة على الجزء الذي يقع في اتجاه الانهيار الجليدي على الطريق. تشكل المناطق الجبلية ثلث تركيا، وهناك مناطق معرضة لخطر الانهيار الجليدي الشديد في بلدنا. دعونا نلقي نظرة سوياً على كيفية بناء المباني في المناطق المعرضة لخطر الانهيار الجليدي الكبير وكيفية استخدام الأرض. في بادئ الأمر علينا الانتباه والاهتمام بأن تكون المواد المستخدمة في البناء في المناطق المعرضة للانهيارات الثلجية أن تكون ذات جودة ومتانة، لأن المنازل التي سيتم بناءها في المناطق المعرضة لخطر الانهيارات الثلجية يجب أن تكون مقاومة للضغط الناجم عن الانهيار الجليدي. لا ينبغي بناء النوافذ والأبواب على الجزء المواجه لاتجاه الانهيار الجليدي من المنزل. أما إذا كان الأمر ضرورياً فيمكن فتح باب جديد في منطقة أخرى، وذلك من أجل أن نتمكن من الهروب في حالة وقوع الخطر. علينا إيلاء الأهمية بأن تكون النوافذ صغيرة وستائرها قوية. إذا لم تكن هياكل المنزل مهمة مثل الشرفات فلا يجب بناء الشرفات، لأنها تكون تحت خطر الانهيار في حالة الانهيار الجليدي أو التعرض للانهيار الجليدي. لذا يمكننا القول أنه يجب اختيار أجزاء أخرى من المنزل والغرف الأخرى كمساحة للعيش إن أمكن. كتفصيل آخر، في حال كان هناك تشجير متناثر أو كتل حجرية غير مثبتة على السطح في اتجاه الانهيار الجليدي فعلينا قطعها أو إزالتها لإخراج المنطقة من منطقة الخطر، لأنه في حال حدوث انهيار جليدي فإن الأشجار المتناثرة لن تصمد وستتحول إلى خطر نواجهه. يجب أن تكون الطرق في المناطق المعرضة لخطر الانهيار الجليدي على خط التدفق إن أمكن، ويجب ملء الطرق الموجودة في المنحدرات ورفع مستواها، ويمكن وضع علامات تحذير على هذه الطرق لمنع الدخول أو الخروج. والنقطة المهمة الأخرى هي أنه من خلال حفر الخنادق العميقة أو الآبار على الجزء المواجه لاتجاه الانهيار من الطريق فإننا نكون قد منعنا المخاطر المستقبلية. عندما نمر عبر مناطق عالية الخطورة علينا تحديد نقاط العبور والطرق الخطرة والآمنة وفقاً لذلك. من الضروري تحديد وتوفير أجهزة مثل جهاز الGPS والخرائط والبوصلة وصفارة تصدر صوتاً وما إلى ذلك. وإذا أخذنا بعين الاعتبار أن متسلقي الجبال والمتزلجين ومدربي التزلج ومستخدمي لوح التزلج يقضون وقتاً أطول في هذه المناطق، فهم بحاجة إلى تعلم هذه السلوكيات الآمنة وتحويلها إلى ردود أفعال.
عند الاستعداد للتنقل نحتاج إلى الحصول على معلومات حول الطقس أو الانهيارات الثلجية لبضعة أيام من مناطق المعيشة وسكان المنطقة. لماذا؟ لأننا علينا الحصول على معلومات حول هل كان هناك انهيار جليدي من قبل، أو ما هي الفترات التي يحدث فيها خطر الانهيار الجليدي. مهما كان مدى استعداداتنا، يجب أن يكون لدينا دائماً خطة بديلة، لأنه قد تحدث ظروف جوية خارجة عن نطاق خطتنا أو أفكارنا. من المهم أن نختار أضيق مسار أثناء الانتقال، كونها طريقة تمنحنا الوقت للهروب في حال حدوث انهيار جليدي. عليك اصطحاب مجرف الثلج ومسبار الانهيار وجهاز استقبال إلكتروني معك، لأن جهاز الاستقبال الإلكتروني مهم من حيث العثور علينا عندما نتعرض لخطر الضياع أو الانهيار الجليدي. مجرفة الانهيار الجليدي ستساعدنا في إزالة الثلوج أثناء عملية إنقاذ الضحية الموجود تحت الثلوج. أثناء الانتقال يجب أن نستخدم معدات على شكل لوحة تزلج أو ما شابه ذلك إذا أمكن. سيؤدي أي ضغط يتم تطبيقه أثناء المشي إلى حدوث انهيار جليدي من خلال انفصال الثلج. علينا الحصول على حقيبة ظهر واسعة، فمن ناحية سوف تتسع للمواد التي سنحتاجها. سننشئ غرفة هوائية يمكن أن تكون بمثابة كرة المضرب. علينا خلع الزلاجات قبل البدء في الانتقال، وإذا كانت الأعمدة اليدوية متصلة بمعصمنا فعلينا نزعها، لأنه في حال السقوط أو الانهيار الجليدي المحتمل قد تؤذينا. يجب اختيار قائد للمجموعة بحيث يكون شخص ذي خبرة يستطيع إعطاء الأوامر وتوجيه المجموعة. وأثناء العبور مع المجموعة يجب أن يتم المشي دون الاقتراب من بعض على أن يكون على مرأى البصر. يجب أن لا ننسى أنه يمكن لأعضاء المجموعة الذين لم تغمرهم الثلوج أن ينقذوا الضحية من تحت الثلوج. يجب ألا نستخدم مركبات الثلج ما لم نضطر لذلك، لأن المركبات الثلجية يمكن أن تتسبب في انهيارات ثلجية، وفي حال استخدامها بصورة إجبارية أو استخدمنا دراجة نارية فيجب علينا ارتداء خوذة. علينا التقدم على نفس الخط نحو الهدف في حال كنا نمر كمجموعة من المناطق المعرضة لخطر الانهيار الجليدي، وعلينا تفضيل الجزء الضيق من المسار. علينا التقدم الواحد تلو الآخر بهدوء مع الاستماع إلى محيطنا. بدلاً من استخدام طريق موازي أثناء العبور، علينا اختيار طريقاً قطرياً نحو الهدف، وبالتالي فإننا لا نتسبب في انفصال كتلة الثلج. نسمع صوتاً في اللحظة الأولى من تشكل الانهيار الجليدي، ويسمى هذا الصوت بصوت الانكسار. بعد هذا الصوت تبدأ كتل الثلج المتكسرة بالانزلاق تحت أقدامنا. يمكننا أن نشعر بكتل الثلج المنزلقة وكأننا نسحب السجادة من تحت أقدامنا. نحن نسقط بفقدان توازننا، وهي اللحظة التي تزيد فيها احتمالية البقاء على قيد الحياة. يجب أن نتصرف بسرعة ونهرب. نظراً لأن الانهيار الجليدي سيبدأ في التدفق بسرعة في الثواني الخمس الأولى، فيجب أن نحاول التمسك بشجرة أو كتلة حجرية ثابتة قد تكون بمثابة آخر فرصة لنا. إن لم نتمكن من التمسك فإننا سنكون داخل الانهيار الجليدي، لذا علينا القيام بسرعة بحركة السباحة في هذه الأثناء. والسبب في القيام بحركة السباحة هو البقاء على مقربة من السطح. ستزداد سرعة الانهيار الجليدي إلى 130 كيلومتراً في الساعة خلال 5 إلى 10 ثواني، ولن يستطيع الضحية المنجرف داخل الثلج تخمين اتجاهه، وقد يعاني من الإحساس بالاختناق بسبب كتلة الهواء الباردة في كل مرة يتنفس فيها. قد يتعرض الضحية إلى الكدمات أو يواجه الموت بسبب اصطدام قطع الخشب أو القطع الحجرية بالحطام الذي يجرفه الانهيار الجليدي قبل توقف الانهيار. في هذه المرحلة الشيء الوحيد الذي يمكن القيام به هو محاولة البقاء على السطح من خلال الاستمرار في حركة السباحة.
في غضون 10 إلى 15 ثانية سيبدأ الانهيار الجليدي بالتباطؤ ثم التوقف، لذا علينا قبل التوقف إدارة رأسنا يميناً ويساراً لإنشاء فجوة هوائية. ستمكننا الفجوة الهوائية التي سننشئها من تلقي الأكسجين الضروري لبقائنا على قيد الحياة. لأنه بعد توقف الانهيار الجليدي سيتحول الانهيار الجليدي المتوقف إلى كتلة جليدية. الآن بعد أن توقف الانهيار الجليدي لن يتبقى لنا شيء لنفعله، إذ أن الضحية تحت الجليد حتى أصابع قدميه. في هذه الحالة لم يعد من الممكن أن يتحرك ويطلب المساعدة، لذا علينا التنفس بشكل كاف في الفجوة الهوائية التي أنشأناها مسبقاً. الشيء الوحيد الذي يمكن للضحية فعله هو انتظار الإنقاذ. بحلول الدقيقة 4 وبسبب تكوين ثاني أكسيد الكربون بسبب التنفس في الفجوة الهوائية، ستبدأ الضحية تدريجياً في فقدان الوعي والحركات الإرادية. وبحلول الدقيقة 15 يبدأ تلف الدماغ لدى الضحية، إلا أن الموت لم يحدث بعد. 50% من الضحايا الذين يتم العثور عليهم بعد الدقيقة 25 يكونون قد فقدوا حياتهم. وبحلول الدقيقة 35 يموت 75% من الضحايا. أما الناجون الآخرون من هذه الكوارث الذي تم العثور عليهم أحياء فإنهم ينجون بسبب أنفاق الهواء المشكلة بالحظ. إذا تعرضنا للانهيار الجليدي في الأرض فعلينا أن نحاول الهروب قطرياً نحو الحواف. لنحاول حبس أنفاسنا لفترة طويلة عن طريق إغلاق فمنا أثناء تدفق الانهيار الجليدي. عندما نخرج إلى الأرض يمكننا الحصول على شريط، والذي يعتبر أحد المعدات التي ستساعدنا على البقاء على قيد الحياة. فإذا وقعنا في انهيار جليدي أثناء السير سيتيح لنا هذا الشريط فرصة العثور علينا. إذا شعرت بأنك قريب من السطح أثناء الانهيار الجليدي فيجب عليك محاولة إسماع صوتك بالصراخ. لكن إذا كنا على عمق تحت الجليد فإن الصراخ سيجعلنا نستهلك المزيد من الأكسجين عبثاً ولن تتمكن من إسماع صوتك بالخارج. إذا شعرت بأنك ستصاب بالإغماء وأنت تحت الثلج فلا تقاوم. سيكون لدى الشخص الفاقد للوعي فرصة البقاء على قيد الحياة لفترة أطول، لأنه سوف يستهلك كمية أقل من الأكسجين. إذا كانت لدينا اسطوانة أكسجين معنا فلنحاول التنفس بها. من خلال سحب غطاء كيس الوسادة الهوائية على ظهرنا سنجعله ينتفخ، وسيساعدنا على البقاء على السطح لأنه سيكون بمثابة سترة هوائية. لمنع دخول الثلج إلى فمنا أو أنفنا علينا إغلاق فمنا وأنفنا بياقة البلوزة التي نرتديها، وإن لم نرتدي آنذاك بلوزة بياقة عالية فيمكننا استخدام الوشاح. إذا وقع الانهيار الجليدي ونحن في السيارة يجب علينا إطفاء المحرك والأنوار. نظراً لأننا سنحتاج استخدام الأكسجين باعتدال فلا يجب أن ندخن. إذا كان لدينا قضيب معدني أو ما يشبه ذلك في السيارة فسنكون بحاجة إليه لدفعه باتجاه الثلوج كي نساعد فرق البحث والإنقاذ. في حال إذا توقعنا أن السيارة آمنة يمكننا تنظيف الجليد من جانبي السيارة، لكن لا يجب أن نحاول القيام بذلك إذا لم نكن متأكدين من أنه آمن. ساعد أولئك الذين يأتون للمساعدة من خلال إطلاق بوق السيارة. إذا كان هناك جهاز اتصال لاسلكي أو جهاز اتصال مشابه في سيارتنا فيجب إبقاءه مفتوحاً. درجة حرارة جسم الإنسان البالغ هي 37 درجة، وعند انخفاض هذه الدرجة إلى دون 35 درجة يحدث ما نسميه بانخفاض درجة حرارة الجسم. تلاحظ الاضطرابات السلوكية وفقدان الوعي لدى المصابين البالغين الذين يعانون من انخفاض في درجة الجسم. يبدو الشخص الذي عانى من انخفاض شديد في درجة حرارة الجسم وكأنه شخص ميت. غالباً لا يوجد نبض أو يكون ضعيفاً جداً، إلا أنه دعونا أن لا ننسى أن الناجين من الانهيار الجليدي يموتون عادة قبل أن يصابوا بانخفاض درجة حرارة الجسم. إذا كنا نعمل ضمن فريق البحث والإنقاذ أثناء الانهيار الجليدي أو نقوم بالبحث والإنقاذ،
فلا يجب أن نعرض كافة أعضاء المجموعة للخطر، مع الأخذ بالاعتبار أنه قد يكون هناك خطر وقوع انهيار جليدي ثاني، ويجب أن لا نخاطر بمزيد من الأشخاص. يجب اختيار راصد. يجب أولاً تحديد مسار الدخول والخروج، أي الطريق إلى المنطقة المراد البحث والإنقاذ فيها. يجب تحديد النقطة الأخيرة التي شوهدت فيها الضحية والبدء بعملية البحث والإنقاذ من هناك. البحث والإنقاذ بالعين والأذن يعتبر من أبسط الطرق، لكنه غير مناسب وقد يسبب في أخطاء في العين. في بعض الأحيان يمكن أن ترى العين كائناً مثل الأشياء على الثلج ويكون هو الضحية نفسها. إذا كنا متأكدين من وجود جهاز استقبال وجهاز إرسال لدى الضحية، فيجب عليك تحويل أجهزة الاستقبال والإرسال التي نحملها معنا إلى وضع الاستقبال. في حالة تلقينا إشارة من الضحية، علينا أولاً إبلاغ أعضاء المجموعة الآخرين والتأكد من وصولهم إليه، ومن ثم يتعين علينا البحث بالعصي وبخطوات صغيرة وفترات زمنية قصيرة. من المحتمل أن تلحق عملية البحث بالعصي الضرر بالضحية، ولكن هذا خطر يمكن تحمله مقابل بقاء الضحية على قيد الحياة. نظراً لأن عملية الحفر لا تتطلب الاحتراف، فكلما زاد عدد الأشخاص كلما تم العثور على الضحية بشكل أسرع. يمكنك أيضاً المشاركة في هذه العملية. طريقة التوجيه تتمثل في رسم دائرة حول نفسك للعثور على النقطة التي يتم فيها استقبال الإشارة المكثفة. أما طريقة جريفت فهي تتمثل في تحديد النقطة التي يمكن فيها استقبال الإشارة بزاوية 90 درجة. طريقة الظل هي البحث عن اتجاهات الإشارة في فترات زمنية قصيرة. الطريقة الأهم والأكثر فعالية في البحث والإنقاذ خلال الانهيار الجليدي هي طريقة البحث والإنقاذ مع الكلاب. يعتبر البحث باستخدام الكلاب فعالاً، ولكن قد يكون من الصعب الوصول إلى الكلاب المدربة. عدم العثور على الضحية بواسطة الكلاب يشير إلى أن الضحية تقع على عمق 2 متر، كما أن وجود الكلاب في بيئة مزدحمة وعدم وجود مدرب يمكن أن يتسبب في عدوانية الكلاب وعدم قدرتها على العثور على الضحية. طريقة أخرى في البحث والإنقاذ هي المستجيبين السلبيين. لا توجد صعوبة في العثور على المستجيبين السلبيين، فيمكننا خياطة إحداها على سترتنا أو معطفنا، ويمكن خياطة الأخرى على بنطالنا. على الرغم من سهولة العثور على المستجيبين السلبيين ورخص ثمنهم، إلا أنهم لا يفضلون بسبب أجهزة الكشف الباهظة الثمن وصعوبة الحصول عليها. يستخدم مقياس مغناطيسي لإنقاذ الأشخاص المعرضين للكوارث في السيارات. علينا أن لا نفكر بأننا لن نحتاج ذلك، فلا نعرف أبداً أين ومتى وماذا سيحدث لنا. ربما ذهبنا في إجازة أو مهمة، وقد نكون أيضاً عرضة لخطر الانهيارات الثلجية في المنطقة التي نذهب إليها. علينا معرفة ما يجب القيام به وما لا يجب فعله في حال تعرضنا لكارثة الانهيار الجليدي. لذا فإن هذه المعلومات ستنقذ الأرواح دوماً. سيستمر التغيير الطبيعي للعالم دائماً، وستبقى الكوارث جزءاً من حياتنا إذا اتخذنا التدابير المناسبة وكنا على استعداد للكوارث. فيمكننا تجنب الخسائر المؤلمة والأضرار المادية، ويمكننا تعلم العيش في وئام مع الطبيعة. وإذا كنا على علم بما يجب أن نفعله أثناء الأزمات، فإن اليأس لن يكون خياراً لنا بعد الآن. أكاديمية الهلال الأحمر.